المليجان ما شاء الله يقلد جميع اذان في العالم. دقيقة واحدة اعطني 5 اذانات كذا. طيب. هندي، نيجيري، حرم مدني، حرم مكي. بسم الله. طيب. الحرم. الله اكبر الله اكبر. اذان مديني. الله اكبر الله اكبر. اذان هندي. الله اكبر الله اكبر. عند اذان اندونيسي. الله اكبر الله اكبر. الله اكبر الله اكبر. هذا اندونيسي. ايوه. اذان مصري. ايوه. الله اكبر الله اكبر. هذا مسجد محمد علي ولا مسجد مين؟ الله اكبر الله اكبر. ما شاء الله. هذا اذان. طيب اخر واحد اعطينا نيجيري ولا باكستاني؟ لا اذان بنغالي. يلا بنغالي. الله اكبر الله اكبر. احسنت احسنت. حبيب المليجان مكة ما شاء الله متعدد المواهب. اتمنى احتضان هالموهبة العظيمة الحبيب المليجان.